15 شعبان. أثر هذه الفتوى انطلقنا ظهر ذاك اليوم للمكتب سرايا الجهاد نسجل أسماءنا للاندراج بصفوف الحشد الشعبي المجاهدين. كان أول الملبين رعد هادي مدبوب الشهيد البطل. تأهيلية بدائية على السلاح وعلى طريقة التنظيم وترتيب الوضع هناك. بعد 15 يوم التحقنا أنا ورعد الشهيد الله يرحمه لللطيفية مباشرة. شاركنا أول معركة شاركنا بها معركة شاخة واحد اللي انتصرنا بها فضل المجاهدين الأبطال. شلنا حطينا بالحي هنا بهاي المنطقة حي الزهور بهاي المنطقة الجهادية. التقينا بأصدقاء المرحوم رعد هادي بكاظم المياحي سيد الصادق البخاتي البرقيف. فرعد الله يرحمه قام يواصلهم ورياضه هو بالطوبة يمشون سوا ويردعون سوا فاتجه للجهاد.